مرحبا، يا هلا والله. أنا اسمي سعد وأهلا وسهلا فيكم. اليوم بدي أحكي معاكم عن حبوب اللاريكا نفسها. أنا كنت مدمن على حبوب اللاريكا لمدة 5 سنوات، وعملت سلسلة حلقات كيف الواحد بيقدر يبطل إدمان هاي الحبوب. بس اليوم راح أحكي لكم عن الحبوب نفسها، عن تفاصيل عنها، من وين أجت، وشو شعور اللي بتعاطاها، وشو الأضرار اللي ممكن تصير عليه. اللاريكا أو المادة العلمية لها البريغابالين تم إنتاجها من شركة فايزر في أمريكا بال 2004. طبعا تطوير لدواء قديم اسمه الماء العلمي برضو جابابنتين أو ما يعرف بالنيورنتين. طبعا هاي الأدوية بتشتغل على النواقل العصبية، وبالتالي اللاريكا بتأثر على الناس اللي عندهم مشاكل في الأعصاب، أو توصف للناس اللي عندهم مشاكل في الأعصاب مثلا الفايبروميالجيا، التليف العصبي المزمن، أو برضو بتستخدم لعلاج للصرع، يعني كدواء مساعد في علاج الصرع. وطبعا في لها اكثر من مجال. اخر فتره كانوا يصفوها كمان الناس عندهم مشاكل في الظهر او بدايه ديسك او مشاكل في العمود الفقري. وانا مش دكتور عشان ادخل بهاي التفاصيل، ولكن حبيت اعطي نبذه سريعه عن الموضوع. بعدها قامت عده شركات بتطوير هذا الدواء بمسميات اخرى، او بانتاج هذا الدواء بمسميات اخرى، واللي هو نفس الماده العلميه البريغابالين. منها مسميات الجديده لورالين او جاليكا او جابا، يعني اكثر من مسمى، ولكن نفس الماده العلميه ونفس المفعول، وتوصف لنفس المرضى او نفس اللي عندهم نفس الامراض هاي اللي حكينا عنها. اللي سبب انتشارها، واللي سبب انتشارها بسهوله عند الشباب، انها كانت بالاول ما بدها وصفه، يعني اي حدا كان بدخل على الصيدليه يشتريها، لحد ما اخر فتره، يعني اخر 2 أو 3 صارت بدها وصفه وشددوا عليها، وبالتالي دخلوها حتى بعض الدول ادرجوها في لائحه المخدرات، ولكن مش بالجداول الاولى. اللي سهل انتشارها كمان انه ما حد كان يعرف شو اضرارها، ما كان في توعيه عن الموضوع. يعني الكل بيسمع عن الحشيش، عن الهيروين، عن الكوكايين، انه مضر، انه مثلا في له جوانب سلبيه، انه ادمانه شديد مثلا، او بيؤدي الى تهلكه، او يعني لوضع صعب جدا، بالذات الاشياء الخطيره الهارد كور دراجز زي ما بسموها. ففي عليها توعيه برضه. اللاريكا ما كان عليه توعيه، كان بسهوله بنجاب من الصيدليات، بالتالي الناس كانت تستسهله، يعني بتحكي انه محبب باخذها ما في مشكله، بعدين بجربها، يعني ما في مشكله، ما بتخوف، هيها بتنباع بدون وصفه. هذا هو اكثر سبب ادى الى انتشارها، وخلى الشباب حتى الصغار اللي هم في المدارس ياخذوها، انها موجوده كانت بدون وصفه، انه ما كان عليها توعيه بالشكل اللازم. وانه كمان نيجي نحكي عن الموضوع شو الشعور اللي بتعمله، انه هو في شعور حلو بتسويه الحبه اول ما تاخذها. طبعا الشباب متعود انها تاخذ هاي الحبوب بشكل عام. بتعرف انا عن شو بحكي؟ انت بس تاخذ الحبه، اول اشي اعصابك بتهدى، بتروق. اذا كنت معصب، اذا كنت مكتئب، اذا كنت قلق، اذا كان عندك مشاكل بتنساها. وهي النقطه اللي كثير بتخلي الشباب يعلقوا فيها في هاي الحبوب. ثاني شغله بتخلي شعورك مضاعف. يعني اذا انت مثلا طالع على حفله، اذا انت رايح على شغل، اذا انت بدك تشوف مثلا خطيبتك، صاحبتك، مرتك، اذا انت رايح مع اصحابك طشه، اي اشي بتعمله بتحس بمشاعر زياده فيه، بتحس الدبل في المشاعر. فالشباب طبعا كانت اي اشي زي هيك بيمنع عنك القلق والاكتئاب، اكيد راح تعلق فيه بسهوله. اي اشي بحسك بشعور حلو اكيد راح تعلق فيه بسهوله. بس المشكله انه هذا الشعور كان مؤقت، وما بلشت الايام تيجي، والمرات انت اللي بتاخذ فيها زادت، وادت الى نتيجه عكسيه فعليا راح نيجي نحكي عنها في النهايه. من عادات الشباب اللي بيحبوا ياخذوها، طبعا بيحبوا ياخذوها دائما بعد الاكل، لانه مثلا بعد اكلت، بعد ما انت ماخذ وكان مودك عالي زي ما بيحكوا، او كذا كنت رافع الحبه ومودك عالي واكلت تفصل، فالشباب بيحبوا ياخذوها دائما بعد الاكل، او بياخذوها على معده فاضيه وبفضل انه ما ياكل. بياخذوها بيحبوا يشربوا معها ريد بول او اي شيء فيه كافيين، لانه هاي الشغله طبعا هو بفكر انه هذا ترفع المود، بسموها خذ اشرب ريد بول وعلي المود. طبعا هو لا بتعلي ولا شيء، ولكن هو الكافيين او التاورين الموجود في الريد بول بنشط الجسم، واذا الجسم نشط بشكل عام بصير يحس بكل شيء بشكل اكبر، يعني بشكل افضل. فهذا هو الشعور اللي بيكون انت عم تاخذ الحبه، عم ترخي اعصابك، عم يروح الاكتئاب، عم تزيد المشاعر الحلوه، وتاخذ معها ريد بول والكافيين، عم تصحصح على هاي المشاعر اكثر. ولكن هي ما لها اي نتيجه فعليا انك اخذت ريد بول او ما اخذت ريد بول. الشغلات طبعا اللي بتخلي الشباب يعلقوا فيها كمان المشاعر
اللي بتعطيك اياها اللركه، يعني المشاعر والسعاده اللي هي المزيف اللي بتعطيك اياها. انت بتصير تشوف كل شيء وردي، بتصير تتخذ قرارات مستعجله، بتصير تحس بمشاعر فياضه لاي حدا قدامك. يعني انت مثلا ممكن تصرف فلوس زياده، انت ممكن تتخذ قرارات يعني حازمه، ممكن في ناس بتتجوز وبتطلق وهي بتاخذ لركه، في ناس بتدخل صفقات كبيره وبتخسرها، في ناس يعني انت بتحكي بشكل عام انه اي قرار بتاخذه بيكون بناء على مشاعر كذابه بسبب هاي الحبوب. هي بنفس الوقت انت بتحسها انه اشي حلو، انه انت عم تعمل اشي حلو، انه انت مثلا عم تعطي حدا مصاري، او انت مثلا عم تسوي هاي الصفقة، او انت عم تنجز بهذا الشغل، او انت عم تاخذ قرار سريع مفاجئ، انت فكر حالك عم تسوي اشي منيح، بس انت فعليا كل هاي مجرد فقاعة، بكرة بتصحى منها وبتكتشف انه كل هذا الكلام حكي فاضي. في انواع من الادمان، في شباب مدمن عليها بشكل يومي، انا كنت واحد من هذول الشباب. طبعا هذا الادمان اليومي بيجي بعد ادمان بشكل سوشيالي او بشكل يعني بالمناسبات، بتكون تاخذها مثلا كل ويكند او بالشهر مره، او عندما يكون عندك حفله او سهره او طلعه، بتصفي ان عم تاخذها في الاسبوع مره، بعدين بتصفي بالاسبوع مرتين، بالتالي بتصير بشكل يومي. فانواع الادمان بتختلف، في بتقسم يعني لقسمين. في شباب بياخذوها بشكل بس دوري، يعني عنده حفله، عنده شغله معينه بياخذ الحبه، وفي شباب بتاخذها بشكل يومي. نيجي نحكي عن العيارات برضو اللي بتاخذ فيها الحبة. بتيجي حبة الليريكا أو البريغابالين بتيجي بأكثر من عيار. الإشي المشهور عند الشباب بياخذوه ال 150 أو ال 300 ملغ، في منها بيجي كمان 75، ولكن الإشي المنتشر ومتداول هو أكثر إشي ال 150، وإذا لقوا الشباب ال 300 طبعا ما بيقصروا، لأنه 300 دائما بيكون مقطوع أو قليل التواجد. ال 75 هو في حالة إنه ما حدا لقى فيهم ال 150 أو ال 300، فبضطر ياخذ حبتين من ال 75 أو 3 حبات. بالعاده عيار الشباب اللي بياخذوه حبتين 150 او حبه 300. طبعا في شباب بتخبص، في شباب بتاخذ زياده عن اللزوم، بس اصلا الشيء العلمي لهذا الدواء اذا انت بتاخذ اكثر من 600 ملغ جسمك ما بيستفيد منه، وانت مجرد بس عم تضر نفسك وعم تضر بالذات كليتك، وعم تعمل شيء ما له اصلا نتيجه. يعني عم تزيد انت الدوز بس ما عم بيزيد معك المود، او ما بيزيد معك اذا كنت مريض، ما بيزيد معك استفادتك من هذا الدواء لمرضك. حكينا عن انواع الادمان، حكينا عن العيارات. في شباب حكينا من مدمن بشكل دوري بتاخذه بالويكند ومتفكر حالها انه ما راح تدمن عليه، مع انه شو ما بطلت هاي المده، شو ما طولت هاي المده اللي هو عم بياخذها بشكل دوري، راح تؤدي بالنهايه الى الادمان اليومي ولو بعد حين. يعني انا مثلا صارت معي القصه بسرعه، في ناس بتطول معاهم، انا بعرف ناس شخصيا لحد الان 5-6 سنين صار لهم بياخذوا بشكل دوري، بتصير معهم طبعا شويه مشاكل، ما بيعرفوا انه هي من هاي الحبوب، بصير معهم تقلبات في المود، بصير معهم اضرار اللي حنيجي نحكي عنها هلا. اضرار الليريكا، اضرار الليريكا يا اخواني كثير كبيره، بس انا راح اعدد عليها الاشياء المهمه. بتسوي اول مشكله وهاي يعني خطيره، هاي بتبين معك بسرعه الاكتئاب وتقلبات المود. بصير عندك تقلبات في المود لما انت تاخذ الحبه، بتقرر قرارات، لما تروح مفعول الحبه بتستغرب ايش قررت هالقرارات، او بتحاول تلغي القرارات بس ما بيكون عندك اصلا الاراده او التحكم انك تقدر تعمل اشي. فتقلب في المود واكتئاب حاد وقلق، هاي من اكبر المشاكل النفسيه. المشاكل على المستوى الصعيد الشخصي والحياه بشكل عام، القرارات الخاطئه اللي بتتخذها او التسرع في القرارات فعليا اللي بيصير معك. على الصعيد الجنسي بصير عندك سرعه قذف، بصير عندك مشاكل في الانتصاب، وطبعا مش بس شاب تاخذها، بنات بتاخذها برضه، يعني مش هاي الحبوب مش مقتصره على جنس معين، على الذكر والانثى، والاثنين بصير عندهم مشاكل جنسيه من كل النواحي، لان هاي الادويه بتاثر على الاعصاب، والاعصاب طبعا هي داخله في كل تركيبات جسمك، وداخله برضه في هرموناتك. النقطه الرابعه النوم، اضطراب في النوم عندك وعدم ارتياح في النوم، يعني بياثر. الشباب اللي بياخذوا هذا الدواء بيعرفوا قديش هم انه ممكن يناموا بسرعه مجرد ما فصلوا واكلوا، وممكن يناموا في اي مكان، انت اليوم ما اخذتش ممكن ما تعرف تنام اذا انت مدمن بشكل يومي. فبالتالي اضطرابات النوم وتاثير سلبي على النوم وعدم ارتياح وعدم اخذ قسط الراحه المناسب. واخر نقطه نحكي عنها واللي هي برضو التعب الجسدي اللي هو تحبيس المي في الجسم، زيادة الوزن، يعني بشكل عام صحتك بتصير سيئة، ممكن يأثر على كليتك لا سمح الله، بشكل عام بيأثر على جسمك كامل، وبيقلل من مناعتك، بتصير انت اسهل انك تلقط مرض، بصير انت يعني شكل جسمك حتى الخارجي
بعد ما اخذ بيخزي، او شكله محبس مي، بتلاقيك يا سكيني فات يا بتلاقيك نفشت هيك صرت دب. هاي هي الاضرار اللي حكينا عنها، اللي انا ما حصرت طبعا فيها كل شيء، ولكن حكيت عن اهم 5 اضرار، وحكيت عن انواع المدمنين. فانا بحب انصح كل واحد فيهم اللي مدمن بشكل دوري، صدقني حيجي اليوم اللي انت ما بدك اياه، انه هو تصير مدمن بشكل يومي. وانا ما بتمنى لك طبعا غير الخير، ولكن هذه هي الحياه، وهذه هي طبيعه يعني هي طبيعه الامور. يعني 1 زائد 1 يساوي 2. شو ما انت حاولت تاخر الموضوع راح يجي، فانت بتقدر تبطل من هسه قبل ما يصير الموضوع صعب. وحتى انت ما تفكر انك انت ما عم تنضر، انت بالعكس انت عم تاخذ بشكل دوري، بس برضو عم يضرك هذا الحكي، بس انت ما عم تنتبه على الضرر اللي عم بيصير. الضرر ممكن يكون خفيف، او انت مو منتبه عليه، او انت مو حاس، انتبه عليه بس مو حاسس انه بسبب اللركه. وللشباب المديرين بشكل يومي، انا حاسس فيكم، انا بعرف ان الموضوع صعب، انا عملت عشان هيك سلسله حلقات تقدر ترجع تشوفها في قناتي، وبعرف انه الموضوع بتحس انه ما في امل، بس صدقني الامل موجود، والموضوع سهل، بس الوقت بمر. يعني الوقت انت فيه بمر بطيء، بتحسه بطيء، بس تمشي الايام، كم من شهر بتلاقي حالك طلعت من القصه كلها وبلشت بحياه جديده مختلفه تماما، وبديت تعيش عن جد. وللشباب اللي بتاخذ دوز كبير فوق ال 600 نحكي ملي جرام، انا بنصحكم نصيحه خويه، اذا ما بدك تبطل على الاقل نزل دوزك، لا تضر جسمك بزياده، لا تخرب كليتك، لا تخرب جسمك وصحتك وتهلكها على الاخر. نزل دوزك وفكر انك تبطل. لو مش قادر احضر فيديوهاتي، بلكي بتستفيد. ما بتعرف متى بتسمع المعلومه الصح في الوقت الصح، اللي هي بتخليك تغير رايك وتلاقي قدامك امل، وتلاقي حدا يساعدك على الطريق. وانا رقم واتسابي راح احطه في رابط في الديسكربشن او في صندوق الوصف، اي حدا بده يتواصل معي انا جاهز في اي وقت. شكرا على متابعتكم الي، بتمنى اني ما اكون طولت عليكم، يعطيكم الف عافيه ومع السلامه.